إثكلت نظام نزول مرا في لون أروح ريش والسنة تساتي سلني وساقي سريد سي دزاير نيوز أول ساقيات ملاوي غافي زرفان تمطوث ذي ثمورث الجزائر غافلا ذا الجر ورجز تمطوث اندلان إزرفان بورجز اندلان إزرفان تمطوث ميل غات سيدت لا ذا لما ذي القوانين ما إيجار ثمتي ذي الجزائر ذي ند مسلي غا ساقي لكل تنقيف من الحما بوساقي المساء ليلا حجرة بنت تافو قطوت وتمازان ثلاغان ناتا قالت دوكس قامو لابيان فو خبر لو ار سي دي متر حجره بزول فلا مثلا ميرثي قبل العرب ثنميرث يعطيكم الصحه وكنوي مي غدار وكاد نفكتي كثيرنا فين نخدم فين نسقردش فين دنزا كان ثيمس بكني ثنقارو نخدم يضغا كاين دي زيرالدا وندني ثنميرث نون ثنميرث مسا حاجه ربي تزوره كان دور ثقياد كان خمات سدس مليون الكولوك انترناسيونال ثميل ثيرا لانت غافل هذا اللي ديتشين يراه ثم الطوث ورغاز امش تعدى غاشو مثلا لنا التصيد يسني الموني قال لانه الموني قدش ندار نقزل فناقي نتمطوث يسحبي فير في الاسم زعما تعدى ثميل ثقيل سيميليت تسد كيو تسوات ندا مكاد نوغا لا رونتري سوسيال ترجو نمدن اسكو دونوسا اسكو الدونارا ذا شو ذا جديده ديال لي ند كونت نو سوم دي اكتور بوليتيك ما تخدم تسرتيت ما تيليض ديون وما ناس لابد اتفكر تكتينيك لابد تقبل توجه ضيس اكذوذ اتفقد سلقديش وقبل سيميليت ثقرغلانت نتلاوين نتمورا وقرفا نتفريق نخدم هي كان اين يعني الخدمه القانون يخدمن عندها لي سانديكا عندها تيكبونا يخدمن اما ذي السيكتور ايتاتيك اما دون تو لي سيكتور ايتي بريزون il y a une présence quand même considérable à تصل غشيدي روحاني يدران الولها والعراض النار الا دوس قردش فين يعني نضغى الشغل لا ريبريزونطاسيون سانديكال الحق الخدمه الحق لا غريف تزريمتي خدام اتصل شغالي لو دروا لا غريف اوسي اتصل شغالي في سمانه من بعد نو غان اونكور ويسمرثاين نسفر ديو التمليليث ثقرغلانت تمليليث ومي تحضرهم ومي دنساوليه اللي ونا دير واحد يحضر انت حضرنت سلاوين يخدم تسرتيث يخدمن دي ذوكلي وين تي لسانين يدغى une présence considérable des pays nord-africains et تيلاوين نيغ تيمك دايين تيلاوين يخدمن قلنا رسرتي دي زونسينيونت يونيفرسيتير تين المدينة اما سي تونس اما سي المروك اما سي لا موريتاني نولا aussi une présence intéressante quand même de la société civile le SIDA ou le CEDEF la présidente des CEDEF qui était une communicante des enseignants universitaires Madame Hamadouche, c'est qui c'est le Zaïr, Madame Chitour, le professeur Chitour. Donc, nous faisons بلي نناد سيكتيوين وري لقرا نرجو خاطر في نسعى ليدي الما صدرت سواغيث هاد نهضر في الحاجه ني الما يبيتيد ووال كني قارن الما يهضر دوم داح في تقسط انقار الله نكونينا نندنا لي بروبليم سوسيتال دو سوسيتي il faut les imposer dans le débat. يقلق دوغال نسنر وسقردش سنر ومسلي سنر ليشانج يوكا لا بوبولاسيون تزر نصوض دوريون الوقت ثمور ثلاث دور الفوت يلور يعقل سنه تدو ثمورت هو يدفع بوضيس وكي قارتي ديال ربي ذي سواب كل يوناميك سا بارل دو فول سا بارل دو ترافيك سا بارل دو ريغلومون دو كونت اوكين انستيتيوشن نيشاب او بورغاتوار وليش كيفاه انت مسالين اما كني الفوطاكي ثغال ثورات توكشي ثغال الحق زياره نندنا لا بوليتيك سي اوسي لي بروغرام بوليتيك il faut imposer ce genre de débat à la société pour qu'on puisse avancer حاجه راه بغاد نوال عرف ملي ثاقين ونكون السوالي ممكن التشكيل يدي سنه سي موريتانيا سي الماروك سي تونس وزرا راه ماشي دير الاختيار نوفران بوذي قدش نديك زرفان ديك موراكا ثوا كنا نسفايدي تجربه نسن درا غزوالنا دكويا كاعنا ذكوين يعني يزرفان تمطوث يقلق نزار ذاكني هذه العام 1984 ميدي فران كوني قانون توشلت القانون يكسن الحقيت مطوث القانون يقنن ثمطوث القانون يركضن ثمطوث ذاكني دي تونس en 1958
تونس 1958 يسعى القانون Bourguiba, quand il y a la volonté politique, il y a la clairvoyance politique, quand on veut aspirer à un projet démocratique d'Ithmourt, donc la Tunisie, elle a fait un pas considérable, elle était leader dans ce qu'on peut appeler aujourd'hui les droits des femmes. نسولة سنت وكان نبدل نولي تجري 20 on s'échange بقارنتا اميكي يدل شغال اميكي الحان نكني en 1984 الماروك دغني il y a eu quand même des avancées au Maroc ما زامني هني دغا وقيلا يظلي فوطان ابري 2013 2013 في هضرن في القانون يكينا نوري القرار تمطوطه تتوث سي 2013 تصنف اللاس يظلي وقيلا il est passé majoritaire mais quand même c'est un acquis pour قوني عنا الخدمه قوني عنا الصحه نتمطوث يا quand même un mouvement الحراك نقارني هني الحراك السياسي dans ce sens la société civile elle est pleine dedans elle تخدم elle تقرطش الشغل دونك في كي نناد بلي خطف يشاركها أين من قار تدرس ذي السنتنا sur le plan culturel youth تمورت ذي مازغنيا كله en même temps on a presque les mêmes régimes totalitaires ما تغالورتين الصح و le débat أكن يفغوي لي ماشي كيف أمن كني de toute façon ولاش في سندي بوت السواد دي تمورتنا ولاش أكن يفغوي لي donc quand on est gouverné par le même système presque politique, les mêmes mentalités, les mêmes. Il y a des référents quand même idéologiques. Et si نزمر نرفض قارونا دونك فيا كاين ندد نولها لنا الخدمه دي سوينا داخلو كفر لي ار سي دي باسكو كن يفغويلي نخدم هي كي عندنا دي كولوك avec la présence des Libyens, des Mauritaniens, de Niger, de la Tunisie, du Maroc, d'un peu partout parce que نكونيتي دي قارن يسوي ثقرنا هذه توحد تنفلنا اد النغال ورتمازغا نزيكني كي دي تمازغا ماشي كان ذا والي لان كنقرنك توثلاث سي لو مود دو في سي سيت اسبيراسيون دي بوبل على لا ليبرتي دونك فيا كي الاختيارنا يروح وكا بهاث اد نكري لي بون غير ثموريكي غير لا سوسيتي سيفيل غير لي ريبريزونطون يكفرن ايوا كنجدوكل ثيكتينا نجدوكل من نغنا ايوا كدنفر سوين يدون ديال الفغير ايوا كذوذ مكداي لا مسا حاجه ربح من ذي وثا الا ندقلنا جزارين كوين يعني زلفان افوكاتنا تافوكاتوت دان تمازال انت ذي كسقمو غرفان اغنى ولا بيان وزرارك من هذا مشي ثوفا دقلنا ري زلفان تمطوث سبوساك يعني تمسلاي لا الذي لا ذل نقوال لما نادي لا رياليتي نادي في تمشي لا عند لا نزل فان تمطوث ساكي غايه دغاي لا لاذلاكين يقلا قدني قوين ما رايح ريش قوين دنن قوين يعني اكفر النغ ليرسيدي اسمي نخلق كفار ذي لون اني اي كان دغا نفرت ذي راي نجزميت نناد ذو المحال النحر ذات ذو المحال نصاوض يسوي نتوغدوث لا مودرنيتي ما إلا نكمل نسو أحرش أمقران خاطر في فو لو دير بليس دو 50% دو نوتر بوبولاسيون تيلاوين يدغى النفس سكوكذوت تمطوط صعب صد الحقيس دونك نكزميت ذي راي نكوني نناد القانون كي نتواشول تادي توكس دونك nous étions seuls sur le terrain à avoir prôné publiquement l'abrogation du code de la famille pure et simple et dire qu'il faut revenir aux lois civiles, aux lois égalitaires غير ورقص مطوط خاطف نفاد ذاكني تمطوط نغال ما كنا ماشي نقر نلهكن اماكن السنجاق نير pour la façade pour la tribune تمطوط خدم القراوي تمطوط عاوند وي تمطوط مالي البي مارس دنوان قال شطحنتي تو الوغ كو ما تغالور تيزت نصوت ذاك النير ما تشفام مشي قال الكود دو لا فامي 84 اللي يافي دي ديبوتي ميم يصوتن ننسي قال قنقص عجوز يساتوت مطوط parce que la loi leur donne le droit de corriger كنا توت مطوط ذوكي اذ المحال نناد ثمورتي يدي كان الكاهنه يدي كان فاطمه سمار يدي كان جميله بوحيره يدي كان تيم غراسين اسمورت ثلاث زيريث
باسكو يعدا دي لوان الكرايون الحالي يتصوحر في تمورت الجزائر لو كان ماشي تيلاوين سي لي ريفولوسيونير كي لو ديز دي مغارس تمورتي مازال تيديرن انك لو كان ماشي تيلاوين لا ريفولوسيون الجيريان اتفا 58 سي غراس او كومبات لا فام تيلاوين كي وخلال بلي دي تودرتنا غنكون تيستقد يوسان سياده ساون اسكو كان اللي بغى تمورتنا نفقد سي الاستعمار ادنا في الاستعمار بخام الاستعمار برانيفا اتفضل الاستعمار ان القانون من ثم ثلاث توحق داخل بخاموت تفغاره اي با وي ماشي كانوا تفغاره ثم توت تسار الدروا الهيريتاج امنتات امرغاز ثم توت تسار الدروا تشهد صاب غاد تيموانيه من سات امرغاز ثم توث غاس تواظلم غاس توحقر غاس تواركاد وتسار الدروات ديفورسي ما يلي تبروفيد ذاك النين تبضوا الفاطول ثم توث ما تفرو تسار الدروا لا بونسيون اليمونتير ثم توث باش ما تفرو تسار الدروا اللوجمون كونجوغال ثم توث اسكات توافرا ما الا هي في شرع حتى وراويس تدبر قرويس زميرات تستني لك واحد بوراش زميرات انت اللي سنت سوفر لك واحد ني غاس انت ولي ترونجي ني غاس انت اللي ان كونت بانكار يا ماشي كان نشتكي لا ناسيوناليتي يفك الحقي ورقاز هادي السفر ويتمطوط من الميدا سوا الوغ تمطوط غاسي عدا فلاس الفاطل يخمس لي كونديسيون يلقى تيتبروفي باش يا ماشي كان نشتكي نوفا بلي كوين يعني الصحه كوين يعني الخدمه يتو في كاين كوني كيفرنان كزميت دراي نديون القانون حقرا تمطوط ا سو بوين il n'a pas lieu d'être نكوني نساد سواهيل يتمقنوا الجزائر سكا اميكا تقدم تمورت اميكا اتنسوفغ الفير لمان من جايون القانون يشفن وكين ذا الباطل اذا نغضل في سلاوين دونك نكوني نفرت ذا الراي نناد لابوغاسيون القانون كاين وري لقرا نرجو دونك فيا كي ام نغ ذاك ملي نتكمل هي كي نخدم سمانيه كي دي زيرالدا ذا كمل لي برينسيپ فوندامونتو كي فوند لو بارتي parmi les principes c'est l'égalité entre l'homme et la femme l'égalité دوك خديم ثم توتساكي ما تولد 18% de la masse féminine يتصوضون وثبضار 18 parce que les chiffres quand même ils varient il y a ceux qui te parlent même de 15% à savoir il faut vérifier entre 15 et 17% نتلاوين il est خدمه quand on sait que la population noire a majorité féminine ذا الفاطل et puis الخدمه ينس il est précaire parce que ما تولد les dispositifs يستخدمن ثم توت دي ديسبوزيتيف بريكير يقلق في العقد وسكواس شهور 3 شهور دونك ذي كيك صوضن ثم توت مسكين سكون ابل l'harcèlement il faut le dire il faut le vulgariser et le dénoncer c'est le التحرش ذي كان الخدمه دا شو المعنى التحرش كي ما تصوض ما تقلش ثم توت ما تدوض يوكا تدو دي الفغو باترون يكون كني تيستخدمن مولاش تيدي سوفا خاطر في العقد اسيني كاين العقد كي وكم في الرينوفلير يا اما تيلا الدوضاري وكن يبغي يا اما متشاقق وردينا حد donc cette précarité sur le plan économique il y a aussi ce qu'on appelle le marché les marchés l'économie parallèle نزرايك مدنيا قزران باللي لو غرو de notre économie تزمسنا il n'est pas sur le marché régulé de l'État sous la surveillance de l'État donc même l'informel يستخدم سيلاوين واش تيتكالا باي الهان يستخدم يثنت كثر من سوايع واش عندها الكونجي لا بلوبار elles sont pas déclarées نشتكي كوين يعني نذرني دي ثودر تمطوط صحان تمطوط il suffit de savoir qu'aujourd'hui تفكر يونم دي لا ولايه دو تيزي وزو زيك نقرد لي كونسير دو لاباري ديجيستيف فما الكولون c'était le premier cancer aujourd'hui le premier cancer dans la wilaya de Tizi Ouzou je parle et je le dis celui qui veut me démentir il n'a qu'à venir à la télévision et le dire le cancer بين يعني نزمر نتمطوس dès le moment où je vous parle 18 femmes atteintes de cancer découvertes chaque jour 18 الهلاكات الكونسير يعني إذمر نتمطوس مدنيني الهلاك باسكو او فيت ما تهلك تمطوس وكنعني ورعنا قد يسلن سي الكونسير دونك ميم سي اون في الديبيستاج تيدناف سي تزواره وقبل هذه الحو ديك الهلاك
مي هذا وينس يا با دو سيكوريتي ولاش دواء ولاش لا شيميو الوغ لا راديوثيرابي جوسكا جور دوجوردي هذا المحال et les taux quand on a 5000 cas de cancer de sein il faut tirer la sonnette d'alarme ça on une celui-là ولاش التاويلات ورسنت نخدم على التاويلات الرنود لي باثولوجي نظن يعني نفهمتوث لي باثولوجي دون اون بارل با لا مينوبوز نتمطوث ثمطوث تسعدي اون بيريود يصوض المذرون نتمطوث le cancer il s'awadar verro pourquoi dès lors qu'il y a ثمطوث ما تروح الزمن إذمرنيس beaucoup de cas les hommes il y a pas de protection ولاش القانون يستعمل مسا حاجه راه في الند تصل الخصاصي قال لنا معناه ثمان والدان وسن نغاري سكوسني عندنا هذا الا داك شي طوحه في لوين يوزن غير الزاف انا اما حريشه كي غال الخدمه فمطوث نتفيت ديال الخدمه نتفيت الطفوله ذي مكان غا كل ملي كان مزيان غادي تسارثي في لابيان ان انا الحساب رابور فيزيك فين غلافين ساساكي فين غلافين داني كيت ديال الحكومه في سلمادين داني كيت نو تياتر ساعات غا في سلمادن الا وين الحناث ما شاف فيك الكناث سي كان اتشغل ديالي 50 المعنى تقديم الا جارة مشي ثمولين ما إلا والله لا يجد غادي نعم ما دغم تورا نغو ميطي سوغرفال ما دغمو قيطيج ان سفر كان كفل شغال انت دنيني ذي الكتاب لا فيغيتي الي لا اون 2013 ميدي فوق القانون فيه يقارن لا باريتي اون بوليتيك بريميرمون سي با دو لا باريتي اون بوليتيك تاكي ديوث قرنك مشاركه المراه لا بارتيسيباسيون دو لا فام dans les assemblées élues communales, régionales et nationales. C'est des pourcentages. ورد قول نشتكي إلا محيف. يا خاطر فينا ثمطوط تسكي ذي الفوت زيك نوغي وكثمطوط تصوت تفوتي وكثمطوط البو سبورتي كانديدات توري انك ثمطوط تزمر تسكي امك تسكي تقولين يعني البلديات لي كومون تيغيوانين اني ياك ثمطوط تسكي ذي الفوت تسكي صافي غادي قريماني سيدي الجريده داخلي كبارن داخل كان لي زابيسي اكس عن 20000 habitants نير لي كومون شيف ليو donc déjà il y a une discrimination non tu as discriminé une discrimination négative parce que vous avez donné l'image hideuse de la politique elle peut s'exercer dans une commune elle ne peut pas s'exercer la femme peut participer dans une commune elle ne peut pas participer أتذكر par exemple la دايرة تيكزيرت شاف ليو معليش هذه اللي نتلاوين تروح دور ميزرانا لا تروح دور سميس تروح دور ميزرانا سيفليسن لا باسكو c'est des communes où صوت نتاع 20000 habitants en même temps elles sont pas chef lieu ça c'est très grave ça كي ديوث سنات نينا كتسكنت ذي الجريده صافي دير تسكنت ذي لا ليست غتوصفات كيدي صح 3e بلاص 5 6e 9e je ne sais pas selon le nombre de sièges مي دا شو كان ذي لا لوا ني ديروحن elle ne fait pas exigence au parti ni le pouvoir ne fait pas exigence de faire participer la femme dans les centres de décision de شو المعناس اتعدوا لا ميري mais elle peut pas être vice الطفي ممكن عندي زمرت تفكر الرئيس عندي زمرت تحكم تما تسكي كان روح كانت خدمات ممثلي ذا ليكزيكوتيف لا دي ليكزيكوتيف كومونال اك تفكر لا بيوي دو تيزي وزو شحال انت لو ويني قلندي انا بارمي لي اسمي ليكزيكوتيف لا يوف تمطوط اقدرنا نهضر كي ديال البرلمان تي وين مي شحال قلندي ليكزيكوتيف دو بارلمان عندك الزمرض تفكر الراي كان داك الزمرض تفكر تيكتاي يفدل لنا الراي ولاش مدغني ما نهضر نقارد ذي لي زيليكسيون مي لي زيليكسيون سي ني با لا في بوبليك لا في بوبليك لو شون بوليتيك il faut l'élargir dans l'administration سمحي والله مازالو تفكرها بوتفليقات قارمه سيفكار ربي رحمه باسكو انت قفدلل ولي فدلها ديجا سا سي دو او كومبا دو فام باسكو نرى دار قلنا منو باسكو ذا الحق نغيد نسوثر يفين نو ونسوسمرا ونحزفرا ورنوكادرا نكمل ذي راينا دوزيامون يفكا الراي في كافرن شخمن يقفك الراي في مانيس شحال من يقنومي شحال لي ماجسترات فام يقنومي كوم بريزيدون دو كور comme président de chambre à la Conseil d'État
ني غاينات وي تدفض جوج باسكو الكونكور باسكو دراين سنت باسكو الفهم كان ويتصف التشيخات لما انا ذوك مساحه فطاس القواني دي سنه كاراكي الفايده نتمطوط نا الفايده نوسنا نشط نشانس تمطوط خاطر خاصك مازال في خص اي دراث ذا طبق القوانا في ولاش البنار نا يدرا ماذا قلا تيمتينا لا سوسيتي ستيما دي ساعتك سان شط ثمولها في والهاره غاف مطوط زمن غاديك دينير ايني يديروا النار ثوره يتوافدل سي غراسو منو الا دانيوت الحاجه سي كو ثمورلين برا لو غرو دي لوا شونجي اون الجيري سي elles étaient un petit peu liées au 4e mandat Bouteflika. Elles s'étaient liées. Ça veut dire ماشي اللي بغيو سنه la volonté politique de faire. Soit c'était sous pression populaire, soit pour plaire à l'opinion internationale. Les réserves sur la convention contre les discriminations faites aux femmes, le sida. L'Algérie, elle a adopté la convention. Mais certaines réserves, parce qu'il y a encore une réserve de taille qui touche l'article 15. Mais il n'y a pas quelques mois de ça. Et pourtant, la Tunisie, elle l'a adopté en 86. La Tunisie déjà signe la convention. Il faut la protéger. ضد العنف الممارس ضد المرأة. نكني ارمي 96 يتنا adopté ارمي من المكان ينكس كرا لي ريزيرف نخدم في لاسنت. اين يتوافد ذا منو نير بور بليغ ا ليترونجي مي دارني ما تواليض القانون دشيك صوضون طبق النرا دول ماشي الدوله واحد سايخ من القانون الدوله الا لي زوتي pour faire appliquer la loi. Et puis ce n'est pas seulement une question de loi. Si le mouvement ne suit pas dans la société, par qui قرنك العقليات قرنك parce qu'il y a des forces rétrogrades. Mais non, le مرز le vrai. نروحوا ثمورا لي بيي دي لاستي ديفوندي الكرات فوندي الكرات لو كان سي اون كيسيون دو رابور دو فورس تيموري كورفد انت قرنسنت مي رفدنت لي بيي دي لاست رفدنت قرنسنت لا غير دو 100 ans d'américaine n'empêche parce qu'ils ont aspiré à la liberté parce qu'ils ont une vision nouvelle du monde parce que la liberté تغدوث تيلي يسي توحكمن يسي اسكي تيموري يصوضن حكمت الجناس ادكمل ذا رايو الدوله مايلي لكل ودي تبعها مايلي لي مانيير سكولير لي بروغرام ورد تبعنا راه مكتشيني هاد الصفغه لا لوا سوا يتشكعض الائمه ذي الجوامع اذكاثن ادرقمن الصنفارن في الحق نتمطوط نيغ يتصفغ القانون سيا ولو جوج واستعمل ترى ميم با كومون ابليكي لا لوا تصور التليفون السنه تخدم مكان يخدم مكان دونك سي ان تو تفكر ليكزامبل لا تونيزي دي تونس ستوزل كان دي لا تونيزي دي تونس هذا شو خدمن دي القوانين يا دي شونجمون اد نحكوا جيسكا 2018 دونك خدمن المجلس التاسيسي نينسان ومن بعد رحنا ليجيسلاتيف ابري سيتي لي بريزيدونسيال اي ديرنييرمون لو dès le mouvement d'élection, il y a eu quand même un mouvement de souffrant le Kouanen, il y a un samtot, il y a un en 2014, hein, si je ne me trompe pas, la Tunisie, c'est au mois d'avril 2014, ils quittent les réserves convenues juste d'enlever sur le sida. Mais de choses de la Tunisie, il met harchen, il l'élève. يسقو قاعد يحكمن يوكاثم طوط التوض السندا يقلق اتسعيز فانيسا من تسات اتسوح ساف ذمذان ودن قرار قسم طوط ذمذان تشوخ القرض ذمذان ساغي زرفان باسكو نكيني ذا الجساد المخ امنا كمركاز بوين يعني نشتكي مي لا تونيزي بلو غراف en 2014 ils ont posé اليات اش ميقان دي ميكانيزم de suivi de toutes les lois qu'ils ont adopté en faveur de la femme. صودا نرمي يتكريين وي صودا نرمي أمكي سنن مجلس النظراء
sous la présidence du chef du gouvernement qui demandera des comptes à tous ceux qui ont la responsabilité de faire suivre dans tous les secteurs confondus sous la présidence. Au ministère de l'Intérieur, au ministère de l'Intérieur, 71 l'application des décisions des lois adoptées. Mais il y a des ثمورتيك تشوف القانون ايوا كيكسر في قنديل الخارج تشوف القانون ايوا كتصفر حتى طمطوط او ميم طون تصفر حتى طمطوط ايوا كتروح تفوتي ومن بعد ما دياوض لابليكاسيون ولا تطبق اي بي سي دي لوا فلو قلتي دفكا القانون بين يعني تسكين تمطوط ديال الفوت يا تسكي باش تترشح ايوا كتيلي دي المير ني غاتيلي دي لابيوي ني غاتيلي ديبوتي شحال لي زارتيكل اللي تاع القانوني سبعه لي زارتيكل من كل article qui est la réglementation RSSI 2013 RSSI il n'y a aucune réglementation qui a suivi cette loi. Un il faut que كان استقسام قال فوك فالون دي ار سي دي فهم في ملي ثقرا لانت نقولوا كانترناسيونال تصود مع الخير تفهم تشكر الوصايات حسن امشي لا نزل فان تمطوث ثمورث تونس ديال الماروك ذاك ثمورث نضخم ما كونستا كون ذا شي ذا قدم نسيال زاد كون استوزل كان دقيقه كان حتى فوك نكوني الفغي النار يسوي نناد النر يسوريث ذوكلي يسورا انت ذوكلي نتمكداين تلاوين لي ميليتانت دي نور افريكان سي دو كونتينيي لو كومبا سي دالي فيغ لا باريتي سي ليغاليتي سي لابروغاسيون دو توت لي لوا qui discrimine la femme اما ديال الخدمه اما ديال لا سونتي اما ديال القانون التواشلت اما يوكذين يعني وكيف اللي بغينا فيا كي الى نتصنضح ونتسرى رادار غاسكا لنكرا فغانيك دينين نكوني نتوخ القد pour mener le débat de société pour faire des propositions on n'attend pas le 8 mars on صار جويار 8 مارس كي نخدموا دابا ويساني مليارا اثني داوين الصطفل ذي الغيضه يشطح نتلاوين nous on n'attend pas le 8 mars pour débattre des droits des femmes on n'attend pas le 8 mars 50 ديال ورقاز تمطوط نكوني غنصوت ما تمطوطي لقات ديباسي نكون انت دينير وقبل تيفغ القانون كي il y avait des mérites du RCD قاعدين 50% de présence de femmes. C'est en 90 سوق بلاد يفغ القانون en 90 سوق بلاد يفغ القانون هادين انت لو ني لقات كنت ديال الفوت ديال الميريوات nous avons eu des femmes داخل ثمرت مطر حجره بليله في مسلاني ما في ميديالنا كنا يسقسينا وسقا في زرفان ذلاعذ اللي قال في مطوف ذو الغازا من ثمرت قبل لا رضنا كون ودي قمان يدنا ذا نتغزين تسعه بوسقيا وين ثمرت نون جا كون دي لهنا 3000